شنو؟ خليني العب وياك. ما تلعب. ما تلعب. يا وليد ما طول قلبنا محترق، خلينا نطلع حرقتنا كلها بيه. القوة المفرطة. المنطق مفتوح، افتح المجال. شو صاير؟ ترى بس اشرب. انا شباب تايجر. ما عبال غير واحد يريد. تعال تعال لك. تعال ابو قوة المفرطة. تعال ابو قوة المفرطة. تعال تعال تعال. ايش اسمك؟ وين جيت؟ ايش عندك هنا؟ ها؟ ها؟ ايش عندك هنا؟ ماله؟ ها ايش عندك هنا؟ عندك؟ عندك عندك البسطة؟ البسطة؟ لا خطية خطية، خلينا نبسطة نودي لها. اي والله. يلا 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 يلا. ولكم ايش عندكم ويا اخوي عيوني؟ ولكم ايش عندكم ويا اخوي عيوني؟ هو ايش عنده هنا وانت ايش عندك هنا بهاي المنطقة مالتنا؟ تدري احنا صار لنا 5 سنين. انتم ايش لكم علاقة بهاي المنطقة؟ احنا هذا بيتنا. ترى بيتك؟ دقوا يا اخوي. شنو؟ يتعاركون ويا اخوي عيوني منتظر. القوة المفرطة. طعم وجاكم والكوف. القوة المفرطة. يا قوة مفرطة يا هاي عيني. ايوه تعرفنا انا من هو؟ انا شباب تايجر. شباب تايجر. شباب تايجر. انا وقف وقف وقف. عليك الله عليك الله. شوف هذا اقول شيء واحد. لكن لا عدني. عوديت العبها علي. تعال ويا اخوتي. تعال ويا اخوتي. اقول لك بابا. امك اجت. امي؟ ايه ما تطلع. بس ادنا عليك الله. بس بتعارك وياها. بس بتعارك وياها. بس انا اعطيك شغله واحدة. اقول لك. اقول لك. عفوات المطيع. تعال تعال لك. تعال ابو قوة المفرطة. تعال ابو قوة المفرطة. يا ولد لازم نشوف لنا حل شباب وتايجر. اي والله. انا اذا بقى بهاي المنطقة يخلص علينا. اي والله حمودي. مساء بالحارة لزقني. علاوي وين؟ السلام عليكم شباب. وعليكم السلام يا علاوي. جبت باقي ربنا عشان يعرفون الوحش بالبصري. حبيبي بالك بقري. عيونك. ها ايش فيك صار بك؟ عود. شلونك باقي؟ شلونكم؟ سمعتوا بهذا الخبر الجديد؟ كان يعرف ويا هذا الوحش دركونه مدري بركونه. بركونه داركولا. داركولا كان يعرف ويا. تدري شغله؟ شنو؟ شباب تايجر من اجانا؟ اتذكر؟ هسه جانا مرة ثانية. عم لازم نطلع له حل. لازم. تعال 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 تعال. لما جيت تحارب داركولا وما حد يقدر له، ايدك تخلص عليه. عم وين اقدر له شارب التايجر؟ تايجر؟ مش راح اشتري لك 5 تايجرات من ابو محمد. يوم اليوم انا عشا عشيك والله. امشي امشي. تعال اقول لك. يمه يمه هاي قصتهم وجهي وجهي. ها تو انا راح ايش انا انا الضري. ايش كانك يا عمو؟ شلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ هاك شمس شمس تقطع. جيبوا. المنطق مفتوح، افتح المجال. على الشيخ. بكت الله ما يجي شباوي حتى يقدرنا. راح يعطينا مكافأة. ايه هذا شباوي هم زين جيت بوقتك. هذا عيونه ضايج شوية، خطيه طلعه اخذ له العاب ونسه على ما انظف البيت واسوي لكم اكيد. اي شباب حبه ما اروح وياكم. هذا اخو الفلسطيني هم ماخذه بس شافيني شره. يلا ما دام انا اخوهم الكبير عافية وفزعت لهم عافية. زعت لهم شرط. ايه خلي يجون وياي. يلا هاك هذا. بس يما اعطيني 1000 بدي اجيب تايجر. داخل هذا من تجي اعطيك 1000. اعطيني تايجر. ها يلا دير بالك عليهم، دير بالك على عيوني، مو يتعور عيوني. دير بالك على اخوتك خوش. شنو؟ يلا bye bye. انا كبير لازم ما يخالف هو عيوني حبيبي، راح اشتاق لك. يلا bye bye عيوني، bye bye. اطلع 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 انت، اطلع الوسطان، اصلا ما حد مهتم لك انت، اطلع. اهم شيء برشلونه. اطلع اطلع اطلع. ايه واخيرا خلصت منهم. ظل البيت في السريع، انظف، ادبش، اهوش، مرتاحه ما عندي شيء. مجتمع طلع من هذول الطوبات. يلا خذها يا وياك. لا لا هو صغير. اخذيه هو صغير. اخذيه. الله والله شعور الكبير حلو، يا هو لو صيح عليه يخاف. شو تريد؟ العب وياكم. جيب الطوبه تعال. تعال برير برير تعال. شو تريد؟ خليني العب وياك. ما تلعب. ما تلعب. يا وليد ما طول قلبنا محترق، خلينا نطلع حرقتنا كلها بيه. ما طول. قعد قعد قعد. هاي ليش بكيان؟ ما عبال غير واحد يريد يتبسط. القوة المفرطة. شوف يا وليد كم مرة؟ وين جيبها؟ ولك اليوم شو خلصك مني؟ ايه عافية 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 بوليدي شباوة، عافية عافية عافية. ها تونستوا؟ تونستوا؟ لعبتوا بالالعاب؟ شبعت؟ هسه شنو نروح نسبح؟ ها؟ نسبح؟ يعني اكيد نسبح؟ عافية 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 بوليدي شباوة، عافية. يما انا من هنا ورايح شباوة تايجر. عافية عافية بوليدي الكبير، عافية بالحباب. عافية بالحباب. ها؟ جيب تايجر. ها هات الزم اخوك وروح قدام الحمام حتى اسبحكم، اكيد هسه عرفيانين وكلكم تراب. يلا عافية عافية وليدي شباوة. اقول لك ما دام هسه انتم مستواكم جيتوا اخوتك كانوا يلعبون بالالعاب اكيد. جاي سولف يما اضرب ويا شباوة تايجر. طيب ما دام اخوتك استوهم وجو تعبانين واكيد جوعانين، هات هذا الالف روح جيب لنا اندومي وتعال. يما رجال انا ما امشي للمحل، انا الكبير، أنا أحكي وما أنفذ، اللي ينفذ منتظر لو أيام، أنا كبير أبغي حكاية. وذا كبير، امشي للمحل تعال. ما أقدر. شو الصيح؟ ترى بس أشرب أتحول سوبرمان أو شباب تايجر. شو والله أشرب؟ وليه؟ شو أنت مساعة صايح علي؟ قوم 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 قوم. ما تروحه؟ شباوي؟ هاي عقبال ما عاد عقبال اجيب ما عاد روحك. كان اليوم اريد اطلع شباوي سوبرمان من عيونك، كل يوم بالحزام والنعال، بسيط انا عندك.